إن سيدي القيصر أعد حشدا لإشبيليا لم يعد مثله من قبل، وقد أقسم على أخذ إشبيليا بنفسه، وما جئت فيما جئت بطلبه من الجزية إلا استمهالا له. أما وقد سمعت ما سمعت، فأرجع إلى صاحب الأمر فيه. هذا الرجل يقتل بما تفوه به. على رسلك أيها الأمير، فالأمور لا تؤخذ هكذا. فليخرج هذا الموفد من إشبيليا آمناً. لا بد من ذلك. الأمر أخطر مما تظنين، وإنني أحس به. فلم لا تبعث موفدا إليه؟ سبق وفعلت، وما تخلف عن النجدة، إلا أن الواجب يقتضي أن أجوز إليه هذه المرة تقديرا له وتعجيلا في نجدته، فإننا نواجه هذه الأيام خطرا لا قبل لنا به. ما عدت أقدر أن أجهر بقول أو أسدي نصحا، فالأمور فوق هذا وذاك، لكنني أخشى إن جازوا إلى الأندلس هذه المرة ألا يرتدوا عنها. لا طاقة لي على التفكير في هذا الآن، بل ما يشغلني هو ما نواجه في أيامنا هذه، وأن أرد الخطر عن إشبيلية وقرطبة والأندلس. لا بد من ذلك. فمتى؟ كلما تمهلت اشتد بنا الخطر وأحاط أكثر. لا تكثر الحديث عن الأندلس، فإن الحديث في محنتها يقفل على النفس. لا نتحدث في محنتها أيها الأمير، فهذا حديث لا يجدي في شيء. هي بحاجة إلى الفعل لا القول. إنما كنا نتحدث في مغانيها وجنانها وقصورها وأسواقها. كفى، لا تزد. كنت أحسب أننا ملكنا حتى رأيت الأندلس، فوجدت أننا لا نملك شيئا. ما أنباء جهاد إخواننا هناك ضد الفرنجة؟ ما بلغنا جديد، وقديمه ما كان يبشر بخير. لا جدوى لإنقاذ غرناطة وإنقاذ ملكك إلا بمهادنة ألفونسو، بل ومحالفته إن تأتى لك ذلك. وهل أنقذ طليطلة تحالف ملكها مع ألفونسو؟ الأمر بات مختلفا. علمنا أن المعتمد بن عباد قد سار إلى المغرب لملاقاة يوسف بن تاشفين، فإن عبر أمير المسلمين إلى الأندلس ثانية فقد يتضافر الاثنان على غرناطة، وأنت عارف بأطماع ابن عباد فيها. ما أنباء القتال؟ ليس ألفونسو بعد الزلاقة ما كان قبلها، فقواته أشد شراسة، ولا أظن أن الغلبة ستكون لابن عباد وابن تاشفين إن اجتاز مرة ثانية إلى الأندلس. أما قواتهما هنا والتي تقاتل قوات ألفونسو فلا أظنها قادرة على إيقافه أو رده. الميل إلى ألفونسو أكثر ضمانا وحفظا لملكنا، هذا ما أشير به وأنصح. ألا يحفظ لنا ألفونسو انسحابنا من الزلاقة وتخلينا عن ابن عباد؟ انسحبت قوات بطليوس مرغمة تحت ضربات قائد ألفونسو رودريغ، وما كان الأمر بيدنا بل أجبرنا، وهذا ما يجعل من الملك المتجبر أكثر استكباراً وتجبراً. فإن بعثنا إليه؟ لا ذمام لألفونسو، فإن لم يكن استجلاباً لخيره ولا خير فيه فاتقاء لشره وكله شر. قد خذلناه لابن عباد
فلا نخذله مرة ثانية. ابن عباد لا يسعى إلى إنقاذ بطليوس ورد الخطر عنها، بل إشبيلية. فإن سعى هو إلى المرابطين من أجل هذا، فلتسعى أنت في غيره لحفظ ملكك فيها. قلت إن ألفونسو لا ذمام له. يغرى بالمال، فإن ضاعفت له الجزية فقد يدع بطليوس إلى حين ويتوجه إلى قرطبة أو إشبيلية أو غرناطة، إلى أن ينكشف الوضع لك في أمر تقدر على تدبره. تشير أنت إلي؟ إن كان فيه إنقاذ بطليوس وإنقاذ ملكك. ما أنباء القتال حول حصن الليث؟ الوضع غامض أيها الأمير، وهو بين كر وفر. لكننا أيها الأمير نخشى من أنباء تبلغنا أكثر مما يصلنا من جبهة القتال. وما تلك الأنباء؟ تحركات في الظلام وتقارب بين ملوك وأمراء الأندلس وعدونا وعدوهم وعدو الله ملك الإفرنج ألفونسو. الملك يذهب إلى المرابطين في المغرب، وهؤلاء يذهبون إلى ألفونس، يا للأندلس. ما الذي دعاك إلى الجواز إلينا وتحمل مشقة السفر؟ أما كنت بعثت أو كاتبت؟ قد جئتك احتسابا واجتهادا واعتصاما للدين، وقد أجرى الله الخير على يديك. قد اشتد ضرر الإفرنج في حصن الليط وجواره، وعظم أذاهم للمسلمين، ولا جهاد أعظم أجرا من ردهم، ولا أكثر ثوابا، ولا أثقل في الميزان. سننظر في هذا الأمر ونتدبره بما يريد الله. فحدثني بحديث الأندلس عامة. أعيان هذا الحصن، فإن لم نتمكن منه قتل جندنا على أسواره وعلى مشارفه. لا طاقة لنا على اقتحامه حتى بعد ضربه بالمنجنيق. ولكن ليس بهذا المنجنيق، فالحصن يحتاج إلى أكثر من هذا. نتابع حصارنا ونشدد الخناق عليهم حتى تخور قواهم. إذن فليبقى الجنود على يقظة منعا من أي تسلل. ننتظر هنا حتى يأتينا مدد يمكننا منهم. أي مدد تنتظر أيها القائد؟ بلغني أن مولاي المعتمد قد سار إلى أمير المسلمين. هذه نصرة لا نصرة فوقها إلا نصرته عز وجل. هذا لا يقعدنا عن تشييد الحصون وبنيانها وإعداد ما يصلح لحصار إن وقع. فإن كف عنا ألفونسو فإلى حين؟ إلى حين نرقب فيه الصراع ما بين المرابطين والإفرنج. فإن غلب المرابطون لم يفتنا الدخول في طاعة ابن تاشفين، وإن غلب ملك الإفرنج ألفونسو السادس كنا منه على حذر. والمعتمد ابن عباد؟ ابن عباد ابن عباد ملك صغير لا حساب له في هذا الصراع الكبير. وإن كنت لا أكتم أن الاحتياط من المرابطين أوجب. تخوفنا منهم لا من الإفرنج، وأخشى أن يبلغ ابن عباد منهم ما يمكنه من غرناطة ومن ممالك الأندلس كلها التي يطمع فيها. أيها الملك، سمعت الكثير ويحزنني ما سمعت، ولست أقلل من خطر هذا العدو. إنما أقول لك ونحن بعيدان عن تلك الديار وما يجري فيها أن أصلحوا نياتكم تكفون شر عدوكم. هيهات تنصلح النيات وفيها مثل هؤلاء. وقد ساءني أكثر من غيره ما سمعت عن غرناطة وصاحبها قبل وفودك إلينا واتصاله بملك أعدائنا ألفونسو، وهذا ذنب لا يغتفر. ولا أكتمك أن صاحب غرناطة هذا قد كتب إلينا زاعما أن الضرورة ألجأته إلى فعل ما فعل من الاتصال بالعدو وما يقع منه من ظلم لرعيته. فرددنا رسوله بقولنا إن مداهنتك وقولك الباطل قد علمناه،
وستعلم عما قريب كيف ترضي رعيتك، وأننا لا نسوف، وأن هذا قريب ليس ببعيد. أكنت تنوي أن تجوز إلى الأندلس قبل أن نأتيك؟ أترى بأسا في هذا؟ أو تخمرك ريبة منه؟ حاشا لله. فاسمع أيها الملك، أنا رجل مغربي، فلا يذهب بي إلى دياركم طمع في مال أو بلاد، وقد ترى ما رفع إلينا صاحب غرناطة وما نتوقع عليها من الإفرنج، وليس غرضي أكثر من تخليصها، فإذا صارت في يدي ولا يمكنني إمساكها لبعد الشقة بين المغرب والأندلس وضعتها عند ذلك في يدك، فتكون أعلم مما تصنع بها. أما أنا فأقعد لما يصلح للمسلمين. هذا ما جئتم به، بأن قواتنا ما زالت تحتفظ بحصن الليط، وأن المسلمين تراجعوا عنه. هذه حربنا، الاحتفاظ حصن. يا سيدي، الحصن شديد الأهمية للانطلاق منه لاجتياح وأخذ ما حوله وما وراءه في ديار المسلمين. نحن نعد لحرب تجتاح كل الأندلس، وقائدنا رودريك يزهو بقدرته على الاحتفاظ بحصن. أبلغه أمري بأن يبعث بكتائبه للإغارة على القوة التي تراجعت عن الحصن. أيها الملك، ارجع إلى ديارك محفوظا برعاية الله، وستجدنا إن شاء الله في إثرك لرد أعدائك عن حياضك وعن ديار المسلمين. أرى أن مولاي المعتمد قد أطال في عضوة المغرب. أخشى أن يكون يوسف بن تاشفين قد أمسكه عنده. أمير المسلمين لا يفعل هذا. أما نقلت إلينا أن العديد من أعيان وفقهاء الأندلس كانوا يكاتبون يوسف بن تاشفين لنزع ملوكهم؟ الأمر مختلف بين مولاي المعتمد وأمير المسلمين. أنت سليم النية يا ابن قرة. لا أريد أن أقول إن مولاي الأمير كثير الشكوك، ولكن أرجو أن لا يتحقق ما ذكره، وأن يرجع مولاي المعتمد سالما محققا ما سعى إليه. أعد أجنادنا وسر بهم إلى سبتة، وأكون في إثركم قبل ركوب البحر والعبور. لن يكون عبورنا إلى الأندلس هذه المرة كسابقتها. امضي يا مزدلي، وفقك الله. تعال يا ابن عائشة، ابقى معي. تصحبني حين أخرج. هل وردت فتاوى الأئمة والفقهاء بشأن الأندلس يا ابن إسباط؟ ورد العديد منها يا أمير المسلمين، بعضها من فقهاء المغرب وعلمائه، وأغلبها من فقهاء وأئمة الأندلس. وما فيها؟ كلها تجمع على جواز قبض ملوك الأندلس وخلعهم، إذ فسدوا وأنكروا أوامر الله واتبعوا نواهيه، وحالفوا عدو دينهم وأمتهم. والإمام الغزالي بعث بفتواه وفصل فيها، وهي في ذات المعنى. اقرأها علي. أرجو الله أن لا يخرجني من هديه وشرعه في نية أو قول أو فعل. الفتاوى تجمع على جواز خلع ملوك الأندلس وقتالهم إن امتنعوا. الأمر بيد الله يا ابن عائشة، سنرى ما يكون من أولئك الملوك. سأسير إليه بنفسي. يا سيدي، ما الذي يدعوك لخوض معركة هينة كهذه بنفسك؟ ليست هينة، ظننت ذلك، لكن معركة حصن الليط ليست بالأمر الهين.
قد رجع المسلمون بعد ارتدادهم عنه لمحاصرته. اطمئن يا سيدي، فلن يصمدوا أمام ضربات رودريك. أعد جيشي سأسير به. ولكنك يا سيدي أعددت هذا الجيش للهجوم على إشبيليا. إن سقط حصن الليط في أيديهم فلن نقوى على مهاجمتهم في أي موقع بعده. ألا تدركون هذا الخطر؟ لم لا يخرجون خارج هذا الحصن ويواجهوننا في أرض مكشوفة؟ لن يفعل، وليس لنا إلا أن نطيل عليهم الحصار. هذا ما رجعنا به من أمير المسلمين، وأحسب أنهم ركبوا البحر للعبور إلينا. هنالك أمر لابد أن ينكشف لك لترى رأيك فيه. ما هو؟ نمي إلينا وما تبعنا بأن يوسف بن تشفين قد بعث إلى بعض أئمة وفقهاء الأندلس طالبا فتواهم. الفتوى؟ الفتوى في أي شأن يا ابن زيدون؟ قل أيها الوزير. في شأن ملوك الأندلس. ألا تخص وتوضح؟ إن وقف القاضي الفقيه ابن أدهم بين يديك فلعله يوضح الأمر جلية. أحضروه إليه. أردت أن نكون لوحدنا يا ابن أدهم. لسنا وحدنا أيها الملك. ونعم بالله، فنحن دائما بين يديه وتحت نظره. فاصدقني القول. أيقال مثل هذا لمثلي؟ فهل كذبت يوما؟ حاشاك. أسألك في أمر لست متيقنا منه. فهل تراني أبلغك يقينا فيه؟ ما هو؟ هي فتوى. أدركت مرادك أيها الملك. هل حدث هذا؟ أجل، بشأن ملوك وأمراء الأندلس. وما فحوها؟ هل يحق خلعهم وعزلهم وقتال من امتنع؟ بأي حال أيها القاضي؟ بأي حال؟ مفارقة دينهم وميلهم إلى متاع الدنيا وظلم الرعية وقهرها. أترى في هذا أيها القاضي؟ حاشا، لست أرى أنك كغيرك من ملوك الأندلس. لست كغيري. لهذا أيها الملك لم أبعث برد على ما استفتيت فيه كما فعل غيري. قد بعثوا إذن؟ هذا ما علمت به. بعض الفقهاء والعلماء بادروا بأن بعثوا لابن تاشفين بالشكوى والتذمر. وما أنت منهم؟ أيها الملك، حين أشرت عليك أول مرة باستخدام أمير المسلمين والمرابطين لمحاربة أعدائنا وليس لأبعد من ذلك. أجل يا ابن أدهم، لمحاربة أعدائنا. فلا أحسب ابن تاشفين يعبر إلينا إلا لهذا. فاذهب في رعاية الله. نحن في الجزيرة الخضراء مرة ثانية. فإلى أين مسيرنا بالجيش يا أمير المسلمين؟ للغاية التي جئنا من أجلها، وإنكم تدركونها. ملوك الأندلس؟ أدرك ما يدور في خلدك، فلا يقدم شأن ملوك الأندلس على مجاهدة العدو ورده، فخلاص الأندلس من أعدائها الإفرنج أوجب من خلاصها من المسيئين من ملوكها ولاة الأمر فيها. فلكل شأن ميقاته بما يشاء الله. أما زال ذلك الحصن اللعين يسد قواتنا؟ هذا ما بلغنا، وهذا أول مقصدنا.
سأسير إليه في الجزيرة الخضراء، ثم أسير وجندنا في ركبه، فما دعوته لأتخلى عنه، وما تخلى وأجناده عنا. إن كانت تخيفكم هذه الفتوى التي تراشقت أنباؤها إلينا، فلا شأن لنا بها ولا شأن لها بنا. تحالفنا مع ابن تاشفين أمير المسلمين لا ينفصم لمثل هذه، بل يوثق العروة بيننا. ما نواجه من خطر الإفرنج ولا شاغل لنا إلا هذا. أما قلت من قبل إن كان لي خيار بين أمرين كلاهما مر، فإنني أعرف أين أوجه خياري، سأسير معه. مرت شهور أيها القائد، وهذا الحصن لا يستسلم ولا يلين. ترى أية قوة وأية حامية تتحصن فيه. لن يطول الأمر بإذن الله. بلغني أن إخواننا المرابطون قد ذهبوا إلى الجزيرة الخضراء بأمر أمير المسلمين، لكن ألفونسو يسير بجيش لجب إلى هذه النواحي. وهل نسيت الزلاقة؟ أجل، وكلما ذكرتها استبشرت بنصر الله. إذن فلنعاود الكرة غدا. ولما لا ننتظر؟ إذا استمهلنا وأمهلناهم استردوا قوتهم. أجل أجل، فلنعد الجند للغد. ما كان لك أيها الملك أن تقطع إلى الجزيرة الخضراء؟ اقتضاني الواجب أن آتي للترحيب بك، فما قدومك إلى هنا إلا من أجل نصرة وإنقاذ ديار الأندلس. بل ديار المسلمين أيها الملك. معك حق، أجل إنها ديار المسلمين. لقاؤنا في ساحة القتال. ما بك؟ ما فرقتني شكوكي، أما الآن فقد تيقنت منها. كيف؟ أما سمعته حين قلت له ديار الأندلس، فرد بأنها ديار المسلمين. بلى، ويحجب كل هذا عني ما نسير إليه من مناجزة عدونا. انزع عن نفسك كل ريبة إلى أن ينقضي هذا الأمر، وإياك أن تقرن خطرا ماثلا يهدد به ألفونسو والإفرنج بخطر محتمل أو مشكوك فيه، مثل خطر الأمير يوسف بن تاشفين. وإنني أوافقه. أجل، إنها ديار المسلمين ونحن أمناء عليها. نزل في الجزيرة الخضراء وأظنه سينطلق منها. تبا للمعتمد بن عباد، لماذا اقتطعه الجزيرة الخضراء؟ لماذا؟ ما كان الأمر بيده، لقد أجبر عليه. هذه المرة لن تكون الجزيرة الخضراء منطلق ابن تاشفين لقتال الإفرنج فحسب، فقد تحققت ظنوني. ما أن يفرغ من حربه هذه ضد ألفونسو حتى يرتد بعدها إلينا. والمعتمد سمعت أنه سار إليه في الجزيرة الخضراء، فما يكون بينهما إلا إيقاظ لأطماعه في غرناطة. خيران، أيعقل أن يضمر لي يوسف بن تاشفين الأذى وهو من صنهاجة وأنا من صنهاجة مثله، وأن يحالف ابن عباد وهو عربي يكيد للبربر؟
هل تجيب دعوته؟ البعث لغيرنا بمثلها. أعلمني الرسول الذي حملها بأن أمير المسلمين يوسف بن تاشفين قد وجه مثلها إلى ملوك الأندلس يدعوهم إلى هذه الحرب ساعة بلوغه الجزيرة الخضراء، فهو يسعى إلى أن يحشد الأندلس كلها في حربه ضد ألفونسو والإفرنج. فماذا ترى؟ معركة الزلاقة وقعت على مشارف بطليوس، وكانت بطليوس مهددة بالخطر. أما هذه الحرب فهي بعيدة عنا، ولا مصلحة لنا في خوضها، ولا قدرة لنا على معاداة ألفونسو، فمملكته جوار ملكك. فإن خضت الحرب ضده وانتصر، فإن أول ما يفعل اجتياح بطليوس، وإن انتصر ابن تاشفين فسيرتد إلى المغرب كما فعل في المرة الأولى، وتبقى بطليوس آمنة. فإن بقي في الأندلس سينشغل بالممالك الأخرى، فهي الأقرب إليه، وتبقى بطليوس بعيدة عنه. أرد عليك سؤالك. بماذا أجيب رسالته ودعوته؟ لا تجب يا مولاي، أبقي الأمر معلقا، فسينشغل ابن تاشفين بحربه عنه. تقوية تحصينات إشبيلية وأسوارها. هذا ممكن أيها الأمير، لكن ستبقى الأسوار والحصون بلا جند تدافع عنها. شطر من الجيش ما زال مع القائد بنجاح، والشطر الآخر سار به مولاي الملك. ما الذي تخشاه على إشبيلية أيها الأمير؟ وممن؟ أكانت إشبيلية في منأى عن الخطر والتهديد يا ابن قرة؟ بعد الزلاقة أيها الأمير كف ألفونسو عن تهديدها وإن لوح به. فإن جاء التهديد ممن انتصر في الزلاقة؟ مولاي المعتمد وأمير المسلمين يقاتلان عدوهما المشترك، ولن يخذل أحدهما الآخر. نرجو ذلك. تابع أيها الوزير، أكمل ما شرعت به، فإن أبي الملك يتوجس في نفسه من خشية ما، وإلا ما كان أمرنا بالتقوية والتحصين قبل خروجه. بعثت إلي وها أنا بين يديك. هل بلغك نبأ عن أخيك الراضي في رندا؟ لم يبلغنا إلا أنه بكل خير حيث وضعه أبي. أيشغلك الراضي وهو هانئ بقصره برندا، ولا يشغلك سير أبي إلى حرب لا ندري ما يكون منها وما يكون بعدها؟ يشغلني هذا وذاك، إنما جاءتني رؤية أفزعتني. يا أمي، في هذه الأيام تمتلئ نهاراتنا وليالينا، تظل رؤى ومن ثم تزول. تعالي واصرفيها عنك. ليتني أقدر، ليتني أقدر. تبعث برجل ثقة إلى رندا يستطلع أحوالها ويلقى أخي الراضي ويقف على حاله فيها. أنا من رندا وأعرف بأهلها، إنهم كثيرو التذمر والنفور من أولي الأمر فيهم، إنهم يكتمون ويلوذون بالولاء، ولكنهم إن وجدوا منفذا لفتنة
فإنهم يشعلونها. قد زدت مخاوفي أيها الرندي. بل أبسط أمام الأمير ما أعرفه. إذا فلم لا تكون أنت من يذهب إليها؟ إن يأمرني الأمير. أجل أيها الرندي أجل، فأنت خير من يأتيني بما يبدد هواجسي. مر زمن كنت أنفر فيه من الخروج من حجرتي، أما اليوم فأحس أنها تضيق علي. أدرك هذه الثانية، أما نفورك من الخروج إلى هنا فلا أفهم. إنهم كثيرو التذمر، وإنني أبذل لهم ما استطعت. أعرف عنهم هذا أيها الأمير، فإن انتهت هذه الحرب على ما نرجو لعل مولاي المعتمد يأتي إلى رندة فيقف على أحوالها ويرضي أهلها. لا أدير الأمور أو أحكم رندة بذاتي، بل باسم أبي الملك وسلطانه، فإن رضوا عنه رضوا عني، وإن سخطوا عليه سخطوا علي. وإن رضاهم غاية لا تبلغ. فإن عدت غدا إلى إشبيليا فانقل لأخي الرشيد هذا عني. لن أتركك وحدك هنا إلى أن يرجع مولاي المعتمد من حربه. ألازمك هنا في رندة، فأنا أعرف بأهلها وبأحوالهم، لكني سأبعث من ينقل نبأك إلى إشبيليا. سيدي عظمة القيصر، قد انهزم الجيش. مرهم بالانسحاب وأعد الجيش إلى قشتان. هيا انسحبوا. عدت إلى الورود، صرت أرى أشواكها وما كنت أراها من قبل. أخشى أن يأتي يوم لا أرى فيه الورود بل الشوك فحسب. أي حديث هذا؟ اطرحيه عنك. يسعدني أن أراك تخرجين إلى هذا المكان، فإنه يروح عما في نفسك. وما أدراك ما في نفسي؟ كيف تنكرين هذا وقد صحبتك كل هذا العمر؟ يتراءى لي أحيانا أن ختام عمري. لا لا، أما آن لك أن تزيلي هذه الغمامة السوداء من صدرك؟ أريد أن أكون لوحدي، أريد أن أذهب لوحدي. سنحتاج إلى سنوات كي نعيد الكرة مرة أخرى عليهم. هيا. بعث إلي الرندي من رندة ما يطمئنني عن أخي الراضي فيها. لا تكتم عني أمرا. ولماذا أفعل؟ منذ زمن لم يبلغني من الأنباء إلا ما يؤلم. ما أنبأ أبيك والقتال؟ أما هذه فلا يبلغنا منها أي شيء. أمي،
هذا هو الحصن الذي أعياكم؟ بموقعه وبالحامية التي حشدت فيه، بل بتراخيكم عنه. من هذا الموقع ترد غزوات الإفرنج. سنبقي حامية تصد العدوان إلى أن نتمكن من إرسال الإمدادات. الفرصة سانحة يا أمير المسلمين. هناك ما هو أوجب منها أيها الملك. وما ذاك؟ افترق من هذا الموقع وترجع إلى حاضرة ملكك إشبيلية. أترجع إلى مراكش يا أمير المسلمين؟ بل إلى غرناطة، قد تحدثنا في هذا من قبل. لا أنسى. قلت يا أمير المسلمين أنك تريد تخليصها، فإن صارت في يدك ولا يمكنك إمساكها لبعد الشقة بين بلاد الأندلس والمغرب، وضعتها حين ذاك في يدي، وتقعد أنت لما يصلح للمسلمين. حقا لا تنسى أيها الملك. أجل، سأقعد لما يصلح للمسلمين. وبشأن غرناطة فلنخرج من هذا المكان. قد وصلنا الخبر بانتهاء القتال، وهم يبشروننا بالنصر. والملك في طريقه إلى حاضرة ملكه. ويوسف بن التاشفين هل رجع إلى دياره في المغرب؟ لا أيها الأمير. هل سيبقى في الأندلس؟ لسنا متيقنين. ما سمعته أنقله يا مولاي. من أنبأك؟ عيوننا رأت أخبار المرابطين يتجهون إلى غرناطة بعد انتهاء معركتهم مع ألفونسو. ألفونسو هزم؟ هزم. وابن عباد؟ ارتد إلى إشبيلية. أنت متيقن من مسير ابن تاشفين إلينا في غرناطة؟ ها؟ اسمع، سأبعث إلى الملك ألفونسو. ها؟ ألفونسو يكتفي بالجزية، أما ابن تاشفين ألفونسو مهزوم، لن يسمع، وإن سمع لن يستجيب. خيران، أغلقت علي كل أبواب الرجاء إلا باب واحد. ما هو؟ تخرج إليه وتلاقيه قبل أن يصل إلى هنا، تهنئه وتبارك له بالنصر، وترى ما سيكون منه. ها؟ أخرج فأضع نفسي بين يديه؟ هل أفكر بالذي أشرت به. ربما فيه إنقاذ عرش غرناطة. لن يرجع إلى المغرب هذه المرة، لن يرجع إلى المغرب. ولكن يا مولاي، لا تقل شيئا. لقد نقلت شكوكك إلي، فاحتجت إلى زمن لأتيقن منها. أما الآن فقد انكشف لي الأمر كله. انكشفت نية يوسف بن تاشفين. سيبقى في الأندلس، ولا أدري ما يكون منه فيها. لا يحاسبني أحد على ظني، ولا يحاسبني أحد بأنني أنا من دعوت يوسف بن تاشفين إلى الأندلس. يا مولاي، لا تحمل نفسك وزرا. لا يراوغني أحد، فقد انجلى الأمر ولم يعد شيء يحجبه عني. يا مولاي، لن يكون من ابن تاشفين تجاهك ما يكون منه تجاه غيرك من ملوك الأندلس. بأي يقين تتحدث يا ابن قرة؟ وأنت الذي عركته التجارب. لا يقين في هذا الشأن، لا يقين فيه. شكوك تغطي شكوكا تتراكم، ومن جماعها ينبثق يقين أقرب إليها فهو من صلبها. يرجع إلى إشبيلية ويدخل القصر فيذهب إلى مجلسه دون أن يمر به، ما فعلها من قبل. من رأوه
وصفوا بأنهم لم يروا مولاي الملك على هذه الحال من قبل، حتى حين رجع من الزلاقة مثخنا بجراحه. تهيأت للخروج إليه، فما الذي يحدث؟ لا جدوى، المرابطون دخلوا غرناطة. لم يصمد جندنا إلا ساعات. دخل المرابطون بعدها المدينة وإنهم على أبواب قصرك. أخرج إلى ابن تاشفين فألقاه. ألا تقول شيئا؟ بل قولي أنت. إن أقبلت علينا أيام عصيبة سوداء فكيف تلقينها؟ بما لقيت به أياما بيضاء صافية عشناها معا. أريد أن أقضي هذه الليلة مع أبنائنا. ما بك؟ الراضي ليس بينهم. مع انبلاج الغد سأسير إليه في رندا أو أبعث إليه كي يوافينا. ما الذي يحدث؟ أنصح لك أيها الأمير أن تسارع بالخروج من رندا. ألا تقل لي أولا ما الذي يحدث؟ رندا كلها تموج بالاضطراب والفتنة تكاد تجتاحها. ماذا حدث؟ ما إن علم أهل رندا بدخول المرابطين إلى غرناطة وغيرها من مدن الأندلس حتى هاجوا وأفلت عقالهم وخرجوا يريدون المرابطين ويطلبونهم، ولا يريدون ملوك الأندلس وأمرائها. ماذا فعلتم بصاحب غرناطة وأهله؟ بعثنا بهم مقيدين إلى الجزيرة الخضراء لننظر في أمرهم يا أمير المسلمين. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ما الذي أتيت به يا ابن عائشة؟ هذه فتوى أجمع عليها علماء وفقهاء وأئمة الأندلس، بعثوا بها إلى أمير المسلمين لعل الله يعينه على الأخذ بها. فاقرأها علينا يا مزدلي. اذهب على رأس ثلة من الجند لاحقا الأمير الراضي في رندا. أمر مولاي. ملوك وأمراء الأندلس فجرة فاسقون، وإنهم ضربوا لرعيتهم أسوأ الأمثال بإمعانهم في الترف وانغماسهم في اللهو، وأفسحوا بذلك اختلاف الرعية وجعلوا الناس لا يعقلون بأمور الدين وفرائضه. وبلغ الجور حد التحالف مع ألفونسو عدو الدين، وإنهم من أجل ذلك غير جديرين بأن يكونوا حكاما لجماعة المسلمين. وإنك يا أمير المسلمين في حل من العهود التي قطعتها على نفسك للمحافظة عليهم، وإن عزلهم ليس حقا من حقوقك فحسب، بل هو واجب يفرضه عليك الدين. وإنك إن تركت الملوك والأمراء على عروشهم سلموا البلاد للإفرنج. لما توقفت؟ هنا حديث الرميكية زوج المعتمد بن عباد بأنها دفعت بزوجها إلى التبذير والإمعان في اللهو. تجاوز عنه وأكمل. يا أمير المسلمين، إن ملوك وأمراء الأندلس إن كانوا عاهدوك فقد ناقضوك وأرسلوا إلى ألفونسو أن يكون معه عليك حتى يوقعوك بين يديه ويعود أمرهم إليه، فبادرهم بفعلهم، ونحن بين يدي الله المحاسبون، فإن أذنبنا فنحن لا أنت المعاقبون. فإنك إن تركتهم وأنت قادر عليهم أعادوا بقية بلاد الإسلام إلى الإفرنج، وكنت أنت المحاسب بين يدي الله. هذا ما جاء به علماء وفقهاء الأندلس، وأحسب أن غالبية الرعية توافقهم عليه وتغرك يا أمير المسلمين بما جاءك منه. انسخ ما في هذه الرقعة وابعث إلى علماء الدين وفقهاء بقية الأمصار ليقروني على ما فيها، فيكون حكمنا بالعدل والقسطاس.